ما امناش، ماشي ما امناش برك، ما امناش، ما كاش اللي مامن، كاش اللي دروك، ما كاش اللي تقول له عز الدين مات يقول لك هو مكتوب الله. خونا عز الدين اللي هو خويا وربي يرحمه وادعوا له بالرحمه، وهو كما قال لك خو القلاليل ما يقلع حتى حاجه، يحب الناس، الناس تحبه وراهي باينه، وراجل مع غاشي مع ناس ومات راجل وربي يرحمه ان شاء الله. جاي من مسيلة، نعظم له الأجر الشاب عز الدين.